سلام البنات، اليوم مع ثاني جمعة من رمضان. نضت الصباح قلت اليوم ندير فطور الصباح وحشية نقعد قاعدة نريح. نضت الصباح اول حاجة ما ندير تحلية، بدينا كور هذيك تاع الحوار، درت تحلية بال gâteau و flan عادي، شمخت الكاطو في الحليب وما درت flan درتو فوقها. من بعد وليت ثاني حاجة درت بطاطا roulée، قليت البطاطا هذه كامل ستفتها في plat كما راكم تشوفوا، هذه تجي بزاف شابه وتنتكل حاجة تقيس، طيقو ديروها بمرقه حمص، طيقو ديروها وحدها. ستفتها كامل في هذاك ال plat. كاين اللي تبغي ديرها ماشي مقطعه كيما درتها انايا، تبغي ديرها مرابيه. من بعد فرغت عليها البيض، زوج حبات ولا ثلاثة، انا هنا درت ثلاثة. زدت قليت viande hachée، درت عليه توابل كمون راس حانوت حرور، درت معاه توابل تاع الدجاج، درت sauce algérienne sauce cheddar و la crème fraîche، وخلطتهم كامل مع بعض. هادو طيقو تستغناو عليهم، ودرتهم فوق هذيك البطاطا تاعي اللي كنت دخلتها للكوشه خليتها تنشف. بعد ما تنشف نجي نحط فوقها هذاك ال viande hachée اللي كنت قالياته ودرته، نحطها كيما هكا، نستف هذاك viande hachée على كامل ال plat. من بعد نزيد ندير الفرماج، انا ما بغيتش ندير غير في الحاشية باش ما تجيش غليظة، زدت درت هكا وزدت درت في النص. من بعد تبداو ترولو فيها بهذا الطريقة كيما راني ندير انايا. شوف البنات كملوا رولوها حتى لتالي. هيا لهنايا بعد ما طابت قطعتها وسكيتها بالمرقه تاع الحمص كانت عندي، تبغوا تخلوها هكا ناشفة كيما تبغوا نتوما. من بعد رحت درت roulé بافخاذ دجاج، هذو الافخاذ اللي كنت خدمتهم قدام رمضان، جبتهم وحمرتهم فرماج وروليتهم بهذه الطريقة. هايلة، كاين اللي تبغي ديرهم داخل ب viande hachée ولا لكم الاختيار كيما تبغوا نتوما. انا درتهم غير بالفرماج. ترولوهم كامل بهذه الطريقة، من بعد تقطعوه تحزموه وديروهم في القدرة بالكسكاس يفوروا، ومن بعد تبغوا تقلوهم تبغوا ديروهم في الكوشة. هاي الكمية انا اللي درتها، درت 6 تاع الافخاذ، كانوا صغار ماشي كبار الافخاذ تاعي، هي اللي ما قاسوليش. بعد ما فاروا جبتهم بغيت نحضر التوابل، درت على زنجبير، زدت معاه شوية كمون، زدت معاه شوية حرور. من بعد انايا الافخاذ ما كنتش دايرة فيهم الملح، زدت درت الملح مع هادو. هنايا زدت هذه التوابل تاع الدجاج والملح كيما قلت لكم انا ما كنتش درتو في الافخاذ، على ذاك درتو هنا. ودرت ثاني طوماطيش حمراء، هذه فلفله حمراء، وخلطتهم كامل. من بعد تلموهم بالزيت، تبداو تفرغوا الزيت حتى تولي لكم كيما العقدة، تدهنوا بها هذاك الافخاذ اللي خدمتوهم. شوفوا البنات خلطوها كيما هكا، تبغوا تزيدوا تخفوها زيدوا. هما بعد ما فورتهم هذيك البيضة la sauce تاع الفرماج يخرج لكم عادي. انا تبغوا تقيسوها تبغوا ديروها في ال plat، انا درتها باش تزيد لها البنه. بديت ندهن في هاد الافخاذ في كامل الاطراف، كامل les côtés، même تحت قلبوهم وديروا باش ما تجيكمش تجي هاك شغل فيها كبن التوابل وكا وتجيها صامته. تبغوا تاني ما ديروهمش كما درت لهم انا، ديروهم في la chapelure والبيض والفرينه وتقلوهم. تبغوا تقلوهم تاني كيما هكا كيما بغيتو نتوما، لكم الاختيار، وهي احسن طريقه هكا يجوا بنان خير. كملتهم دخلتهم لل four يطيبوا، ما شدوليش بزاف غير بيض حمر parce que كانوا طايبين. هيا لا بعد ما طابوا شوفوا شحال خرجوا شابين، même في البنه خرجوا بزاف بنان. من بعد قطعتهم درتهم فوق المرقه الزيتون، هي اللي طيبت الزيتون درتهم به. هي normalement نحطهم ندير الزيتون من بعد نحطهم هما، انا كنت مقلقة الاخر direct. من بعد كنت باغية ندير pâte feuilletée، ندير عجينه مورقه، بغيت ندير الكوكا ومنها ندير تاني ميلفاي. هنا جبت درت الخل، مغرف خل، زدت معاه 4 مغارف تاع الزيت، ولهنايا البنات ومن بعد تلموا بالماء الملح وتلموا بالماء. كما انا هنا الفرينة mais راني مكثره، درت 2 كيلو. هما كنت تبغوا ديروا غير حاجة واحدة ديروا كيلو يكفيكم ويتزايد. بعد ما تلموها بالماء خلوها تريح واحد 10 دقائق ولا، وتجيبوها حلوها كامل، حلوها، قطعوا فيها في الدهان تاع التوريق. شوفوا هذه دهانه ولا هذه مارغرين، هذه تاع التوريق، قطعوها كيما هكا، بداو ديروا فيها des morceaux. تبغوا تاني ترابوها مكاش problème. انا بغيت ندير لها نقطعها، موالف نرابيها ما يخرج لي فيها الريحة تاع الدهان والزيت بزاف. بهذه الطريقة ما يخرج لكمش فيها الريحه. هاي لا كامل قطعتها البنات. هاد العملية تاع تحلوا وتقعدوا تطبقوا ديروها كل ما تكونوا قاعدين، ديروا ست خطرات ولا normal، surtout لل mille-feuille. من بعد جيت نحضر crème pâtissière، درت لتر حليب معها 5 مغارف تاع مايزينا، زدت معاها 5 مغارف سكر. البنات هنا ما تخافوش من السكر، تبغوا تنقصوا، تبغوا ما تزيدوش، parce que غادي نديروا la crème chantilly. وهنايا تقعدوا تخلطوا في هذيك المايزينا اللي هو تحتها، normal ما تخافوش منها. المهم خلطوها قدام لا تحطوها في الفرن، ديروها فوق النار تغلي. من تغلي تثقال معاكم ديروها في الفريجيدير تبرد. بعد ما تبرد انا هنا جبت ال batteur. هنايا شوية تغبن هاد الاخرى كي تكون جامدة تكون ثقيله، mais كملوا عادي حتى تولكم كريمة جاريه. قعدوا تخلطوا فيها كامل حتى تجرى مليح. زيدوا معاها، انايا هنايا درت 5 مغارف تاع crème chantilly. تبغوا ديروا اكثر، تبغوا ديروا اقل، على حساب نتوما الملفاي كي تبغوا تجي فيه شغل غالبه هذيك la crème ولا غالبه الشونتيي، نتوما كيما تبغوا. كيما انا هنا نبغي فيه هذيك الحلويه تاع الشونتيي، على داك درت 5 مغارف. وهنايا جبت العجينة تاعي بعد ما كنت حليتها انايا خمس خطرات باش تتفايتها مليح، حليتها غاية. شوفوا هيا البنات، حلوها شوية تغبن كي تكونوا تحلوا فيها، surtout كي يكون البرد وكاع هذاك الدهان يغبنكم. دهنت ال plat تاعي، سقمتها. من بعد قطعت كامل هادوك الحواشي. تجيبوا فرشيطه البنات، تقبوا كامل العجينه، ما تخلوش حتى بلاصه، تقبوها كامل بلاصة حتى بلاصة بالفرشيطه. من بعد من تكملوا طيبوها، دخلوها للكوشه، طيبوها من تحت، كتسيبوها رفدت روحها، اشعلوا لها من الفوق وخلوها طيب. تكملوها مع كامل هاد العملية مع كامل الثلاثة الباقيين. من بعد حنا جبت حليت العجينة الزوجه، الحمد لله، جبت حليت عجينه الزوجه، درت لها la sauce اللي كنت قليتها بالبصل والفلفله وشوية جعبوط حار، درتها كامل على هذيك العجينه، وزعتها كامل عليها même في les côtés وكاع. انا هذه كنت دايرتها صباح، على داك ما طيبتهاش تما، غير وجدتها وخليتها. درت لها الفرماج. هنايا كان عندي هذه sauce fromage خادمتها تاع البارح، زايدت لي كملتها، زدت عليها تاني fromage râpé ودخلت وزدت. نزيدو الطبقة الزاوجة ونقطعوها ونخلوها وندهنوها بالبيض ونديروها في الكوشة طيب من تحت تاني. كي نسيبوها طلعت نديروها من الفوق، تجي بزاف شابه البنات بهذه الطريقه. وهيا بعد ما طابت، هنايا شوية كنت مقلقه، كان يأذن هذاك، صورتكم بالخف، وان شاء الله يعجبكم. تبقاو على خير في فيديو اخر ان شاء الله.